إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأفضل الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون، إن من أكبر الحقوق على المسلم حق الوالدين، ولهذا قرنه الله سبحانه وتعالى في حقه. قال سبحانه: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. بل أوصى الله عز وجل بالإحسان إليهما بالمعروف، ولو كانوا كافرين، ولكن لا تطعمها في معصية الله والإشراك به. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. ومن صفات أنبياء الله التي مدحهم الله بها كما قال بر الوالدين، كما قال عن يحيى عليه السلام: وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. وكما قال عن عيسى عليه السلام: وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. بل من البر بهما بعد، عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنهما أنه سأل النبي صلى الله عليه وسلم: أي الأعمال أحب إلى الله؟ قال: الصلاة على وقتها. قلت: ثم أي؟ قال: بر الوالدين. قلت: ثم أي؟ قال: الجهاد في سبيل الله. بل من البر بهما بعد موتهما أن يكثر الابن من الدعاء لوالديه، وأن يتصدق عنهما ويصل أرحامهما، وأن يكرم أصحابهما. فاتقوا الله أيها المسلمون، ولا تفرطوا في هذا الباب العظيم من أبواب الخير والجنة، ولا تستكثرون ما يبذلهم لوالديكم من خدمة ورعاية، فلا تمنوا عليهم. اللهم ارحم والدينا كما ربونا صغارا، وعنا على برهم أحياء وأمواتا. إخواني الكرام، والمقصود ببر الوالدين هو الإحسان إليهما بجميع وجوه الإحسان، قولا وفعلا: بذل المال وبالخدمة والرفق بهما. ففي قصة النفر الثلاث الذين دخلوا كهفا فأغلقت عليهم صخرة، وكان من بينهم رجل قد توسل إلى الله سبحانه وتعالى ببره لوالديه، فجاء مرة ومعه زاد، وكان أبويه قد ناما ولم يرغب بإيقاظهما، فانتظر عند رأسهما، وكان أولاده جياع يتلوون من الجوع، فانتظر حتى قام أبويه فأطعم أبواه ثم أكل الأولاد. وهذا كان سببا في انزياح الصخرة وخروجهم سالمين بفضل الله تعالى. هذا، وصلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة والتابعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالد والدينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم ارحم والدنا الشيخ صالح الراجحي رحمة واسعة. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه فسيح جناتك، واجمعنا به ومن نحب وجميع المسلمين. اللهم وفق خادم الحرمين الشريفين وولي عهده الأمين، وسدد خطاهما، واجعلهما سببا في صلاح الأمة، ووفقهما إلى خير البلاد والعباد، وهيئ لهما من أمرهما رشدا، وارزقهما البطانة الصالحة التي تكون عونا لهما في الخير، إنك ولي ذلك والقادر
عليه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.